هذيك المره دويت لكم عليهم، هاد المره غادي ندوي اكثر. بالنسبه انا هنايا غادي ندوي لجوج. بالنسبه للعمايل كنشوف انا هاد لي زالبوم كاينين بزاف الاشكال، انا هاي حتى هادو اللي عندي. شوفوا هادو هنايا، هاد ليماجري دي بيبي معروفه، وهادو مي بروميير مو. هاد لي زالبوم هادو غادي يصلحوا بالنسبه للوليد اللي عنده عامين. اشاك فوا تو فا ريبيتي وكتعودي معاه حتى كيفهمها. واللي غادي نقول لكم راه ما غاديش تقول صافي درت هادي وغادي نزولها ونصيفط لي فيديو في وحده اخرى، لا، خاصك تعرفيه حتى يولي الميتريز. صافي شفتي هاد الالبوم هذا ما تقنطش. الا بغيتي باش ما تدخلي ليش الملل، غتبداي ليه بجوج 3 او غران ماكسيموم 3، راكي مشيتي بعيد. 3 كل مره تبدلي وحده، وما غادي ناخذ فوق من هذوك 3 حتى غادي نحسوا بهم صافي اكي. يعني كيفاش نقول لكم، يعني صافي ولا تعرف ليهم تعلمهم داكشي كله اللي فيه شي حاجه اللي عنده عاديه. قلنا هادو بالنسبه لوليدات لي بيبي عادي، طريقه سهله. هنايا اصلا دي مو سامبل، هنايا تبقاي تشوفي ليه هذا كيما قلت لكم لا ديرنيير فوا poisson et tu vas répéter poisson fraise un poisson une fraise par exemple. وهنايا غادي نهضر بالنسبه للوالدين اللي ما عندهمش كي ميتريز با لا برونونسياسيون، يعني النطق ديال اللغه الفرنسيه ما عندهمش مزيان. اللي غادي نقول لكم راه الوليدات شنو ما علمتيهم شنو ما تيمشي لهم في لسانهم. علمتيهم نهار الاول ينطقوا مزيان راه غادي تبقى لا برونونسياسيون عندهم زوينه. علمتيهم كيما جاب كيفهم كوقولها راه غادي يبقى نفس الشيء. دونك انا كنصحكم انكم تانستاليو لابليكاسيون ديال ديكسيونير فرونسي. دابا نخليه لكم لو مو الا عندك الشك كيفاش كيتنطق ان سيغتان مو، حيت نتينا هي الموديل ديالو، نتينا هي القدوه ديالو. مع راسك سيري قلب على هذاك لو مو، وراه كتلقاي تما او بارلور واحد المكبر الصوت تبركي عليه وكتسمعي لا برونونسياسيون. يعني حاولوا يتعلموا الوليدات لي مو بالطريقه الصحيحه، بلا تري بون برونونسياسيون، باش الولد يركز داكشي على اساس. دونك انا هنايا بالنسبه قلنا لان بيبي دو 2 ans كنخدموا مع هاد لي زالبوم دون فاصون تري سامبل. هانتوما شوفوا، هانت اون فلور اون ابي ان شا اي انسي دو سويت. هاد لي زالبوم كيصلحوا قلنا لمانين عامين، ولكن حتى الا كان ولدي عنده 6 سنين و5 سنين و7 سنين و كنحس به ما شادش، ما عندوش لا باز ديال الفرنسي بالكل، ما شاد لياش، غادي نبدا معاه النيت بهادو. انا ما شغاليش هادو من ديستيني لاي ناس، ولكن شغالي في ولدي ولو نيفو ديالو. دونك هنايا بالنسبه لولد ديال 7 سنين غادي نبدا معاه اوترومون. هنايا خصني نضرب عصفورين بحجر، غادي نخدم معاه لوغال الفوكابولير، وغادي نخدم معاه حتى ليكري لورتوغراف. يعني انا مع وليد اللي شويه كبر، يعني هو ديجا في المدرسه تعلم عارف دي ليتر، كيبدا كيقرا في ليكول. مني غادي نقول ليه اون فلور، هنايا ماشي اون فلور تعلمها ليا ونفرح ونسالي، لا، انا لوبجيكتيف غادي يولي مضاعف. اون فلور خصو يتعلم يقراها ويكتبها. كنعاود الطفل اللي عنده عامين، هي الا تعرف ليا شاف ليماج وقال لي شنو هذا وشنو هذا، فهذا هو لوبجيكتيف ديالي. اما الطفل اللي بدا تيقرا، يعني لا غراند سيكسيون الاخر ديال العام سي بي سي او 1، هادو خاصهم يقراو ويكتبوا. ودائما انا كنحاول نقول لكم كتختاروا دي زالبوم اللي فيهم دي بيتي كويز، دي كيستيون. بحال دابا هنشوفوا هنايا، كنشوفوا هنايا اون غرانج، وكتلقاي هنايا دي كيستيون. Quels animaux vivent à la ferme? Donc une vache, une poule, un mouton. وكتلقاي question et réponse. هادو كتجيني انا زعما كيعاونوا، سي ان بلوس. حتى هنايا نفس الشيء، تيقرا هنايا كيشوف يديكوفر لي كولور وشحال من حاجه، وابري كاين ان بتي كويز à chacun sa couleur. دونك هادو بالنسبه قلنا لي زيستوار. وكنعاود نقول لكم حتى تكون اون ميتريز، حتى فريمون الواحد يميتريزي هاد ليستوار.
باش ولدي ما يقنطش شريت 3 غادي نبقى بحال دابا كل يومين نبدل واحد وصافي، قنط منهم حتى يتعلمهم وفي الاخر راني باش نقول لكم واحد 6 ديال النصائح اللي مهمه باش يصلحوا معكم هادشي اللي كندير. دونك دوينا على الرسوم المتحركه، دوينا على القصص ديال الصغيورين، مازال ما كملنا. بالنسبه للوليدات قلنا اللي تيتعلموا يقراو هذا غادي نشوفوا ليهم دي زالبوم، غنشوفوا ليهم دي زالبوم اللي منهم يقراو والنيفو يكون شويه طالع. انا كنقول بحال هاد النوع اللي وريتكم لوطخ فوا، هذا ما فيش بزاف ديال الكتابه، فهمتيني؟ هنشوفوا هنايا الكتابه صغيره، ليماج بزاف والكتابه صغيره. حنا هادشي اللي باغيين في الاول، حنايا ما باغينش فيت في غادي نبداو ليهم بشحال من حاجه، لا الكتابه صغيره. بيان سور الوالدين خاص يقرا هذيك ليستوار وتا هو يقلب، نتوما كوالدين قلبوا بطريقتكم، ديروا ترادكسيون باش تفهموا لو كونتوني، باش تكونوا نتوما قدوه ليهم وزيدوا تشجعوهم. هاد شتيو هنايا كما كنقول لكم ليماج كبيره والكتابه هي ما كاينش بزاف ديال الحوايج، يعني لو كونتوني ني با فاتيغون بور هادوك لي بيتي انفون لي ديبوتون. و vers la fin comme je vous dis toujours كتلقى ان كيستيونير، اسئله على القصه، فوقاش انا عرف ان ولدي راه صافي فهمها مني غادي يبدا يجاوبني على هاد لي كيسيون و دون مانيير فلويد اي فاسيل، صافي كنعرف راسي اكي. كاين ايضا هادو ليماجري دي تو بتي. هاد ليماجري دي تو بتي شي حاجه زوينه غزاله بزاف. هانتوما عاود صوب ديال الطوموبيل ولا الموطور. دونك هاد ليماجري هادو حتى هما كتلقى باغ تيم، بحال دابا هنايا لا فيرم، لا بوليتيس، عندي واحد اخرين ديال لي بوبو، الماتيرنيل، بزاف ديال لي سوجي ابوردي. بحال دابا هنايا هنشوف كتلقى كنقول لكم الكتابه صغيره وبزاف ليماج، كاين بزاف ما يتشاف. سي سامبل، شاكان ا سا ميزون، لي زانيمو كوم لو فيرميي. وهنايا كنوريو ان فيرميي، فيرميير، انيمو وهكذا دواليك. هانت ابري كنمشيو لو كوك، ها لو كوك، لو مال، لا فيميل، لي بتي كانار عاوتاني المال فيميل ولي البتي ديالهم، وبزاف ديال الحوايج لي فريمون دي زيستوار ريش. و راكم عارفين هنشوف بحال بتا لو فيرجي شنو هويا، كلمات جدادين، ليماجري، لا كاليتي ديماج زوينه، سا اتير لي كولور نيت، ما كاينينش بزاف ديال لي فراز. وانا كاع مره نحفظوا هاد لي فراز خاصهم يتحفظوا باش هكذا يفا انريشير سون فوكابولير، يعني غادي يلقى ما يقول. راه وليداتنا ملي تيكونوا في ليكول راه كتلقاه عنده فكره، بحال دابا لوغسكو لا ميتريس دو فرونسي سو بوز لي كيسيون، راه هو الوليد باغي شنو يقول ولكن ما لاقيش الكلمات فكيسكت كيدير بناقص. دونك الا ولا عنده الكلمات في راسو، شتي حتى لا بارتيسيباسيون في القسم غادي تلقاوها اختلفات، هو غادي يحس براسو ولا متميز ولا عنده ان سيغتان باجاج، يعني ماشي يولي يبغي يهضر ويبغي يشارك ويبغي حتى هو يتعلم. هذه كتعجبني انا بلا قياس، هاد لا بوليتيس اللي كتعلم فريمون الوليدات سكون دوا فير اسكون دوا با فير. بحال دابا لو فيت دو دير ميرسي، دو دير سيل تو بلي، بحال دابا اون دوا با بوسكولي لي زوتر، اون دوا دوموندي لا بيرميسيون. شي حويجات افكار زوينين وساهلين وبزاف ديال التصاور. انا كنعاود نقول لكم هاد لي زيماج الفو لي زيكسبلواتي، يعني خصنا نستغلوهم نهضروا عليهم. يعني ملي تقرا لي هادي حاول نتينا كتقرا لي هاد لا فراز ووريها ليه هنايا في ليماج باش هو يقدر يتبع معاك ويفهم. وطبيعه الحال ان بتي كيسيونير على لا فان باش كنشوفوا واش فريمون سي تاكي او با. النوع الاخر ديال القصص اللي حتى هو تيعجبني هما هادو جو دو مو، منهم بزاف. انا جبتي وحده راه مازال عندي بزاف ليها. هاد جو دو مو باغ اكزومبل تما تيخدموا بلي تيم،
او بور دو لا مير، مع دابا ليتي بحال دابا الصيف جاي، مزيان الواحد ياخذ هاد القصه هادي ويبدا بها. هادي اللي كيعجبني فيها ليكريتور كلير، الكتابه كبيره و كيتعلم كلمات. بحال دابا حنايا عندنا لوبجيكتيف ديالنا في هاد لاباج هادي هو يتعلم ليا لي فاغ، لي باتو، لي مويت، لي بواسون. سمحوا لي عاوتاني. دونك الا تعلم ليا هاد الكلمات هادو هنايا نتينا كتقرا ليه وهو يا خاصو يبدا يقول لك شنو خاصنا نكملو. باغ اكزومبل هنايا غادي نقولوا لا مير اي كالم، هي دي لا مير هي هادي لا مير اي كالم، لي باتو سون بيرسي باغ لي فاغ. دونك هنايا كنحاولوا ننميو القاموس اللغوي ديالو بواحد الطريقه اللي زوينه. يعني كيتعلم كلمات جدادين فودني، هادشي كيتعاود يعني كيتعلم حتى دي فراز. وبالنسبه للوليدات اللي افونسي اللي زعما شويش زايدين ممكن نديروا لهم منهم كاع دي ديكتي، اللي مستواهم شويش زايد ممكن من هادو ندير لهم انا دي ديكتي. انا هي شاك فوا ندير اون ديكتي سي ليتي لي زونفون ساموز سور لا بلاج بوين. الا تعلم ليا هادو راه واخا يجيوكم ساهل، الا تعلم ليا ولدي انا هي هاد لي فراز هادو ماشي يحس بالثقه في النفس ديالو، غادي يقدر يزيد يكسبريم. دابا غادي نمشيو لتست لا ماتيرنيل، لا غراند سيكسيون سي بي سي او 1. الوليدات اللي بداو كيتعلموا الكتابه، وراني ملي كنت كنقرا حتى لوغسكو جي بارطاجي لا فيديو افيك سيغتان مامون وكنت كنقرا في لي كومونتير كتقول لك انا ولدي مازال ما تيعرفش يقرا ومفقوصه وما جا وراه الله يحسن العوان. انا جو كومبرون الكتاب اللي غزال، وانا دابا اللي كنتبع مع ولدي هو هذا.